بالشوق فاضت شافتاه، للأمة قد كان مناه أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه، أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه. والصحابة يسألون ومن الإخوان الباقون، ألسنا نحن المصطفون؟ فكان الرد ما معنا، أنتم أصحابي الأبرار وهم الإخوان الأخيار، بيض غر كالأطيار، وجه حلو ما أنداه، وجه حلو ما أنداه.